ها يا جماعة جاهزين؟ كله جاهز؟ جاهز؟ كا اوكي. طب تعالوا نجرب تيك كده. اوكي اكشن. عايزك تكون فاهم ان صاحبتك مش هتخرج من هنا غير لما ترجع لنا حاجتنا. انا عايزك تعرف ان اللي بتعمله ده مش كويس خالص، عشان مش كويس خالص، فاهم؟ كات. هو احنا حافظين، يعني احنا حافظين المشهد تمام، بس يعني احنا ممكن نجرب من غير نضاره. ايوه بالظبط. نجرب تاني، نجرب تاني. خلي بالك اللي انت بتعمله ده مش كويس عشانك، عشان بس تبقى فاهم يعني. انا بقى جربت احط حته يعني من شخصيتي كده، فاهم مني يعني. فاهم، خدت بالي الحته اللي هي الاخيره دي. بس انا مشكلتي اكتر في، بص يعني انت صاحبتك مخطوفه وانت جاي هنا عشان يعني انت عايز تبان قوي قدام الراجل، اوكي؟ بس انت برضو خايف على صاحبتك، فاهم قصدي؟ فاهم قصدك. ما انا عارف انك فاهم قصدي، عارف انك فاهم قصدي، عارف. طيب خلينا نجرب مره من غير نضاره خالص، يعني تشيلها حتى من ايدك. بالظبط. اكشن. اللي بتعمله ده مش كويس عشانك على فكره يعني. ماشي يعني ماشي تمام. تمام كده يا هشام. معلش بس المانجر بتاعي، المانجر بس انا يعني فاهم قصده يعني فاهم قصده، فاهم قصده.